Миша тут. رجعت ما لازمني ندخل البيت نحط تليفون في ال charge. Coucou. Salut عزيزي. Love you من المهدية. عندكم أحلى بحر في تونس، من أحلى البحورات plutôt. Coucou. Sniper. عسلامة توتا، عسلامة عسلامة، كلهم عسلامة. اعطيني bijou، اعطيني bijou، اعطيني bijou، اعطيني bijou. يا مغيار يا sniper. نعرف الدخان مش باهي والله، هاني نحي ونرجع، نحي ونرجع، نتعارك انا والدخان. اصلي نبلية oui. اوه شعري ده. Bonsoir. Bonsoir Manar. Les produits انهم les crèmes اللي نحط فيهم اللي ماهمش غاليين. سيرين ما وصليش message privé، راه ما في بالك اكثر. ليه ما نعرفش، نعرف كعبتين وكعبة من الجيمو. Salut Mario. صديقتي منورة. Salut، انتي شكون؟ ما عرفتش الصورة. ما فماش ميك اب اليوم؟ لا، علاش باش نعمل ميك اب وانا قاعدة في الدار؟ مريومة نسكن في جمارت، مرومة plutôt. باهي سيرين بعتلي. مازلت ما نعرفش ساندرا. أنا قلت نغني لكم مرة جاية jamais de la vie. Can you speak English? Of course I do. محلى عينيك عايشك عزيزتي. Je t'en prie. ويني قالت لي اعمل ميك اب، تنحطو filtre make up. قلت. يضحكوني les filtres. صانا فما فلتر جاي جديد. ما خيبهم les filtres هذا متاع المكياج. نحى عليه البارح حطوا فلتر جديد متاع حتى من غير ميك اب محلاه. هلا البشرة متاعك صافية، خاطرني أنا ليا بيها عزيزتي. روسيا تلعب 4 روسيا تلعب مع شكون؟ 4-1. اي نتبولد نحيتو الفلتر، ما نحبهمش les filtres تاع المكياج. اجت قد مصر خاسرة. قد ايه score؟ 3-1. واو، شكون خاسر؟ مصر خاسرة. شو ضربك بالعين؟ لاباس عزيزتي، قومي ارقص بجد. هذا شعار sniper. Naturel. الأحسن. يعيشك مريومة. 4-1. Impossible. يا اللي تحب خيط. يقول 4-1 ولا 3-1، فهموني. وليد بن عمر salut. حجاب مش موجود. 3-1 d'accord. اي 3-1 معناها voilà روسيا 3 ومصر 1. عجبوني les messages في story جدا. احنا فاضيناها على الاخر، وال poule متاعنا احنا بالحق معناها اللي طحنا فيها بلجيكا و l'Angleterre من اقوى الكيبات، معناها لازمنا نشجعوهم ولادنا على الاخر ونوديو فرحانين بهم. يا فضيحة. وروسيا مش قوية كيما لندن معناها. ريم نحب juste crème تصفي الوجه، وانا وجهي زيت puisque étudiante نحب نعرف les prix. عزيزتي les prix نتاعهم ماهمش غاليين. بعث لي message privé تو نحط لك l'adresse نتاع ال site نتاعها نتاع les produits اللي نستعملهم، و c'est des produits naturels ومش غاليين. ووجهك يبدا مزيت essaye باش تغسلو ديما ديما ديما، لازمو ديما يتغسل. نظف وجهك بالكدا. Impossible. خاصة 3 في الشوط الاول تنجم تاكل 3 اخرين. احنا شفتو واحنا مش عاجبيننا تو نسبوا في ولادنا بشرفونا. نفهم في الكورة شوي شوي. Bonjour beauté, l'Égypte vient de marquer. Ok. قبل كان عندي فكرة عليك كنت أعرف ليك. ما عايشك مريومة، عمرك ما تحكم على عبد ما تعرفوش. قادرين نربحوا شوية عزيمة من اللعبة متاعنا. oui، هذاك ال joueur اللي ماركينا دقيقة 90 راهو غول، معناها على غالب. اما انا فرحانة بيهم. كنت ماشية محمد وبعد ما نجمتش. Vous êtes sublime et adorable comme d'hab. Merci. لازمنا نشجعوهم حتى للآخر. مالك البلاد هذايا ما فيها حتى حل. الحل الوحيد انه كل عبد يمنع روحه باش ما يتعداش ويولي كيفهم كها. Salut. لا، ماهوش معوج سحر. خشمي مازال من l'opération، la peau، vu que خشمي كان مكسر من هوني ومعوج، donc la peau وقت باش تاخذ ال forme جديدة. d'ailleurs ها الجهة اللي مش مكسر، هي الجهة هذيا ça va، donc الجهة هذي لازمها شوية وقت باش الجلد هذايا تاخذ ال forme وترجع normale. كان طلعت تونس الدورة الثانية نطلع روز. شنو نقولك؟ شنو ال résultat نتاع الماتش الاخر؟ ماتش شنو؟ فهمت شي. الحل الوحيد الهجرة من البلاد. بلي خلينا نحكيو فيه الموضوع هذا. كان في بالك كي تخرج من تونس باش تلقاها paradis البرا، راك غلط، خاطر في تونس au moins كي تطيح في الشارع فما عبد يتلفت لك. اللي باش يخرج البرا باش يكمل قرايته ولا بدبلوم في يده على راسي، اما اللي باش يخرج ما عنده حتى شي يدلل عليه يقعد في تونس احسن والله. اهلا بيك حسام. يا bonsoir. bonsoir عزيزتي. عاملة بوتوكس؟ اي، عاملة بوتوكس في جبيني، والبوتوكس ما ينفخش راهو، juste ما يخليش les rides يطلعوا. فمك naturel؟ اي naturel. هاك عندي تصويره وانا صغيره، فمي هو بيدو. ساندرا، oui bien sûr، تنوريك لك. أو شو نقوم نوريكم les crèmes. نعرفش كان عندي charge 20%. انا جربت الهجرة من زير تونس، فرغ عليا المصرف روحت. يا بليمة محليك ومحلي كلامك، يعيشك. حابش نحط في ال lien لهنا باش نكتب لكم اللي سألوني على le site، أتو تلقاهم الكل. انا عندي la gamme كاملة. اهلا بيك راستا، عندك برشا ما جيتش. باش نحطو épinglé، voilà. لا، مش هذا، détaché، voilà. احنا نعملوه في الدنيا. عايشك عزيزتي. اي voilà، donc زغدودي كان باش تكمل قرايتك امشي، انا je t'encourage على الاخر. وراهو tu peux avoir des bourses. ما نعرفش انت شنو تقرا، خاطر فما برشا des bourses يتعطاو اللي يحبوا يقراو البر. donc كان باش تمشي تكمل قرايتك وتقعد غاديكا تخدم، vas-y. مانيش عامله توا حتى شي مكياج. ال fond de teint اللي نستعمل فيها بايس. Centre باهي يقري français؟ امشي شوف l'institut français، sûrement يعملوا des cours، ما عنديش فكره. نسني سر عيش المجتمع. مرحبا راشا، بيزويت يا سندي عم بوزينك. سنايبر في الصالة هو يودا وين في البيت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت هكا باش نجم نقول ولا فادة في تونس. ياسر مزيانة، ميرسي. تونس ماهيش خايبة، العباد متاعها خايبين خاطر يقتلوا الطموح. لا إله إلا أنت. سبحانك ان كنت من الظالمين. Comptabilité financière. فين تحب تمشي تقرا زغدوتي؟ انا بابا شمشي لكندا، عنده خدمة، وين باش نكمل قرايتي غادي؟ زعما كي قراية تونس؟ ما نعرفش فاطمة، ما برشا برشا مشيو يقراو في كندا ونجحوا، مش صعيبة القراية غادي. ريم، مش قولك في les blogueuses؟ انا نراك سرولة بال pub خدمتهم عزيزتي، من بعد انتوما تعرفوا شكون تتبعوا وشكون ما تتبعوش. مش مشكلة في ال pub، اما مشكلة كي عبد يعمل pub ل produit خايب معناها. فما des blogueuses صاحبتي نحبهم وفما اخرين catastrophiques. قريت، ما فهمتش. باهي، شنو اكثر couleur تحبوا في فمك؟ يا نعمل حاجات فاتحين على les tons تاع ال rose، nude والا روج، وساعة ساعة عندي هبليت نحط اخضر، ازرق، انا ومخي. بليش مكياج ياسر naturel، محلك، يعيشك، ربي معنا. حكومة ودولة فاشلة يحكموا فيها شياب. Tu as raison ma chérie، معك أنا. يعيشك راشد. باهي، ديما كي تحس روحك فادة قول لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. حاضر فاطمة صاحبتي، نعرفها من قبل. يمينة زادة صاحبتي، نحبهم الزوز. I love you، love you too. هاي أحلى زينك ياسر تعجبني، ميرسي. ACAB عليه ACAB اش قام؟ ليه مش ACAB، بالعكس، فما عباد باهين فما عباد خايبين partout، والبوليسية راهم مواطنين كيفنا كيفهم، des êtres humains معناها. ان شاء الله نكمل برا un an، 3 ans في تونس ونمشي لقطر. امشي وين ما تحس روحك مرتاح. في بالك لي انا من les fans نتاعك؟ مرحبا بك عزيزتي، love you so much، I love you too. شنو قريت؟ اوف، قريت droit، anglais، marketing و interior design. منال، انا قد حواجبي في Pigments Hiver، هاي ننصحك تقد naturel على الاخر، اما راهو ماهوش tatouage، لازمك تعاود تقد خاطر بعد وقت يتنحى. نحبك برشا تاتاري. حتى انا نحبك عزيزتي، ميرسي. ليه مانيش خارجة، ما عينيش لي ما باش نخرج بعد اللي صار البارح، لازمني جمعة في الدار. عايشة كريم، نور قلبك للتغير لأحسن زاد أحسن. ناس كل الدنيا الكل، المشكلة اللي العباد ما عندهمش في قلوبهم، قلوبهم معمية معبية بالكره. كان كل عبد يعبي قلبه بالحب والحاجات الباهية تو تونس تولي بخير. كريم، انا ضرك بالاوراق نحالي السيد الوالد كل شيء، عنده الحق. courage، اقرا على روحك، القرايه ما فيهاش ادعيلي باش ننجح، تقرا تنجح. راه Voilà, hier je t'ai vu في قمرت، il y avait un accident، حبيت نجي نبوسك mais vu la situation. انت مشيت وانا بعد l'accident هذاك ضربوا لي كرهبتي، رصات لي في المركز محضر وحكايه. هبطت باش نعاون الراجل، يا اخي رصات لي انا في accident. Merci، الحمد لله اللي لاباس الراجل وكها. يعني قريتهم أطول من حياتي. I love you. نسكن في قمرت. Dermatologue متاعي دكتور سليم حلواني. كي ما كنتش ممثلة ايش كنت حاب تعمل؟ انا architecte d'intérieur à part اني ممثلة. Merci, I love you. ودعيولنا برشا مرات ان شاء الله. واحد ما يحب الواحد الخير غير من رحمة ربي. علاش يكرهوك؟ ما عنديش عباد تكرهني، العباد اللي يكرهوني يكرهوا رواحهم، هذوكم يكرهوا الناس الكل. ابقى معانا ما تخرجش، هاني معاكم. مساء الخير. ما صار شي، لاباس، هكا حكيت في ال live الاخر اش صار. حطينا في قمر supérieur. نخدم architecte d'intérieur, oui. OK سندا. في بالك نقرأ إخراج ريم، أما تعبت خاطر الدنيا أخرى ياسر خبث. أسمعني، في كل domaine فما برشا تمكميك ومافيا وجروبات والريق هذاك الكل. ما لازمكش تأيس، تقرأ إخراج، حاول باش تخدم وباش تفك بلاصتك، c'est tout. اقعد للصباح محلاها كالعادة. عايشك محلى تصارك، ميرسي. ريما بعد ديما على أقل حاجة يولي يعيط ويضرب وكل، وأنا ما عملت شي. آخر مرة جبت moyenne خايبة في ال maths، كان نشوف شو عمل فيا. عزيزتي ننصحك تحاول تحكي معاه، وكان ما فماش حل، ما فماش علاش باش يضربك معناه. انا ضد العنف، وانا تربيت بالعنف donc نكرهه على الاخر. ما نعرفش انت قداش عمرك، ما تخليش يضربك، اقرا على روحك خاطر هذيك لمصلحتك وليك انت. اما ما نعرفش شنو باش نقول والله في les cas هذوما، tout dépend de ton âge وانت شنو تحب تعمل. أصحابي أنا ومريم أي مركبة سلاسل. سابرينا باش تعمل une villa، est-ce que terrain والا فما une villa وتحب تعاودها؟ فهمني باش نجاوبك معناها.